هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة. سلام، وش راكم؟ نتمنى la vidéo تاع اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله، لا يحلو الكلام الا بالصلاة والسلام يا حبيبي يا رسول الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. سامحوني البنات، راني طولت عليكم الغيبة. كما راكم تسمعوا في الصوت تاعي، والله راني مريضه في حاله، mais كي شفت روحي اليوم شوية بخير حبيت ندير لكم المونتاج. راهي la grippe يا البنات والكحبه دارت فيا رايها. الحمد لله، ربي ان شاء الله يشفيني ويشفي امه محمد كامل. احنا البنات راني جيتكم بعرضه رمضانيه، اكيد ان شاء الله مع الاخر تاع la vidéo راني نقول لكم وشكون عرض. كيما راكم تشوفوا فيا هنا راني بديت في التحضيرات. هذه العرضة راهي في داري. هنا راني بديت في التحضيرات انا وماما. مارينينا الدجاج هكذا في الليل وخليناه يشرب في التوابل تاعو، غطيناه وخليناه، غطيته papier cuisson وزدت له papier aluminium وخليته. وهنا البنات ثاني راني صبت دواره البنات مع شوية حمص، جات بنينه تهبل كما راكم تشوفوا البنات. خليتها تتقلى على نار قليله، وهذاك النهار فيه السخانه، هذا النهار اللي زدت مرضت فيه بزاف، كي سخانه بزاف، سخانه سخانه، ونروح من هي جهة الصاله و chambre تي باردين، هذاك هو اللي زاد كتلني وزاد مرضني. والحمد لله، ربي ان شاء الله يشفيني ويشفي كامل أمة محمد. هنا ثاني شوربة ماما راهي نصبتها، درنا اللحم، درنا البصل، درنا الدبشه، درنا توابل، درت طماطم المصبره، الملح، وخليتهم يتقلاو على نار قليله حتى البنات اللحم تاعي والبصله تاعي يذوبوا واللحم يدخلوا طياب، باه نمرقو ونكب كيما نقولوا حنايا الفريك تاعي. ومن جهة اخرى ثاني راني صبت الزيتون تاعي، حطيته ثاني يتقلى، درتو une sauce blanche كيما راكم تشوفوا، درتو بطراف اللحم، درت البصل، درت وريقه تاع رند، قطعت شوية معدنوس، الفلفل الحار، توابل اللي هما كركم وملح وفلفل اكحل. هنا الملح درت غير شوية برك. ومن جهة راني نوجد في طاجين الحلو، لحكمت الزبدة حطيتها حتى ذابت لي، زدت ضفت كيله سكر مع زوج كيلات ماء. انا هنا راح ندير طاجين الحلو تاع الكيله، يعني تاع ال sirop، جا بنين يهبل يسخف يسخف. ومن جهة ثانية راني الفواكه المجففه تاوعي كامل شمختهم في الماء سخون وخليتهم مده 10 دقائق حتى يغلى لي ال sirop تاعي. زدت ضفت البنات وريقه تاع يعني عرف تاع قرفه وزوج تاع نجمه الارض وخليتهم حتى يغلاو لي. هنا البنات بعد ما غلالي راني بديت نضيف في الفواكه المجففه تاعي، درت تشكيله من الاناناس والكيوي، الزبيب، درت ال fraise المجفف، المشيمشه، ودرت ثاني عين بقرة. كيما راكم تشوفوا فيا نخليهم على نار قليله ونرجع ليه حتى يعقد لي. هنا ثاني لازم jus naturel، نعصر les fruits. الزوج تاعي قلت لكم من اول رمضان وانا ندير فيه، والله يا البنات يجي بنين يهبل ومنعش. حكمت banane قطعته، حكمت fraise قطعته، même ثاني تفاح، وحكمت البنات ثاني زوج حبات تشينا ثاني كشرتهم ونحيت لهم هذاك الابيض تاعهم، وراني رايحة نرحيهم بال mixeur. كيما راكم تشوفوا فيا درت لهم كاس سكر وراني يا البنات رايحة نميكسيهم، والله يجيو يهبلوا. بالنسبة لي حبت تزيد دقله تزيد انتي وما حبيتي، يعني زيدي دقله، زيدي اي فاكهة عندك. انا هذو الفواكه ويجي بنين روعه ما تيماجينيوش يا البنات. نخليه حتى يبرد لي كيما راكم تشوفوا، نحطه في الثلاجة يبرد، واكيد ان شاء الله راح نشوفوه من بعدها في الطابله، واكيد راني هنايا صورتكم. من بعد هنايا كلش راه طاب لي الحمد لله. الدواره ثاني طابت لي، درت لها شوية دبشه وحطيت لها نص راس فلفل حار وخليته يطلق ال goût. الشربه تاعي راهي طيب، البطاطا راني نشرشم فيها للبوراك، وهذا الحشو تاع البوراك. درت بصل، درت la viande hachée، قليتهم في شوية زيت حتى طابولي. ومن بعد البنات ضفت كمية من الدبشه. هنا الحميس تاعي طاب، طاجين الحلو طايب، الشوربة ثاني راني طفيت عليها. المهم كل حاجة، الزيتون ثاني طاب. الحاجة اللي طيب لي من la cocotte نفرغها البنات في البوبيطه ونغسل الكوكيطه. كيما راكم تشوفوا فيا انا وجدت العجينة تاع les mini pizzas، حبيت خليتهم يخمروا في الثلاجة، قلت حتى يلحق الوقت. هنا راني نوجد في الطابله، درت هذو les sets de table تاوعي تاع رمضان كريم، و même ثاني كل حاجة وجدتها. ودرت هذا ال service ال gris ثاني، شوفوا البنات وش مليح، طيسان تاع اللبن. المهم حطيت كل حاجة في بلاصتها. يسمى كي يجيو ضيافي نحط غير الماكلة ولا نكمل les assiettes الاخرين. وهذه هي البنات la robe اللي استقبلت بها ضيافي، يعني une robe simple مع هذا البشماق تاع Louis Vuitton. درت حاجة simple البنات، سلسلة تاعي، bracelet، خاتمي. وعادي هذو les robes اللي راهم يتباعوا كامل في روت سيلاك، ما كانش اللي ماهوش يشوف فيهم. شريت انا وحده وماما وحده. هكذا البنات تجي في لبستها تهبل، من الفوق simple ومن اللوط droite تهبل تهبل كيما راكم تشوفوا فيها. من بعد البنات هذه هي la table تاعي، حطيت الدواره، قليت البوراك، حطيت les mini pizzas. الروز تاعي ثاني كنت رافقته مع دجاج rôti. و même ثاني البنات درت طاجين الجبن مع الزيتون، طاجين الحلو، الحميس، وجات الماكلة الله يبارك. mais هنايا البنات درت مطلوع، والله غالب كانت سخانه بزاف في الكوزينة، طلع طلع طلع، انا لحتو في الطاجين وهبط لي، وليت سلكت راسي. ماما خبزت لي كسره، والزوج تاعي جاب لي خبز مع les mini pizzas، تكفى والحمد لله. اكيد هنايا نقول لكم شكون عرضت سلافاتي زوج وعجوزتي، اكيد ماما وخويا، و même ثاني عرضت سلفي وبنت سلفي ثاني جاو فطروا عندي. ربي ان شاء الله نقول لهم بصحتكم من هذا المنبر نقول لهم بصحتكم. وهنا ثاني كنت عيطت لخالتي للسهرة، قلت لها روحي تسهري، راهي جات عجوزي والبنات ثاني، روحي تسهري معاهم. وسهرنا سهرة خفيفة وعقب نهار يعني الله يبارك يهبل. انا الشي اللي كان عندي في الدار حطيته والحمد لله. وهنا ثاني كنت جيتكم بكامل les gâteaux اللي زدت درتهم. سامحوني البنات ما درت لكمش فيديوهات بالتفصيل puisque الله غالب مريضة، حبيت نصوركم مقتطفات برك، سامحوني بزاف بزاف. هنا السهرة تاعي كنت حطيت flan caramel، القلب اللوز كان جابو خويا، même كنت حطيت زلابيه وصباع العروس، salade de fruits كنت درتها. المهم كل حاجة واش كان عندي في الدار حطيتها. كيما راكم تشوفوا فيا هنايا وجدت المحكن تاعي. سامحوني البنات ما درت لكمش بالفيديو تفصيلي، انا المحكن يموت عليه الزوج. واش كنت درت 6 بيضات، كاس ونص سكر، كاس ونص زيت، شيحت بالفارينه وزوج خميره نواره. هذا هو اللي نديرو، ورشه ملح و la vanille. هذا هو البنات المحكن تاعي اللي نديرو. كيما راكم تشوفوا فيا بهذه الطريقة، نحكم اللامبوط تاعي ندهنو بشوية زيت، و même ثاني صبعي ندهنو بالزيت، ونبدا نخرج في العجينة بالحاجة بالحاجة حتى نتحصل على boudin شوية طويل. هكذا نظفرو بين يديا ونحطو، اكيد رايح يجي محكن يهبل. كيما حبات البنات خليتهم simple، حبات ماما تحب هذاك الحلوى اللي ب les couleurs من الفوق درتو لها. انا دائما نقول لكم les gâteaux اللي نديرهم دائما نقسمهم انا وماما، يعني درت modèle sablé فيه 60 حبه نديو 30 حبه 30 حبه، درت modèle sablé فيه 30 حبه نديو 15 15، والحمد لله يكفينا العيد وناكلو ونوكلو ونمدو سهم كامل الناس. كيما راكم تشوفوا فيا هنا كيما قلت لكم حبات طابولي وراهم حمر يهبلوا، حبات درت لهم هذيك الحلوى تاع les couleurs. ومن بعد رحت درت صابلي الليمون جاني بنين يهبل، درت 250 غرام زبدة، درت زوج مغارف سكر، زوج مغارف نشا، حبه بيض، رشه ملح، مغرفه la vanille، وزوج مغارف مربى المشمش، يعني هذا الشيء اختياري. درت عطر الليمون ومنه ملون ومنه عطر. ومن بعد البنات خلطتهم باللبيه حتى جانسوني كامل المكونات مع بعض، وخلطتهم مليح مليح قلت لكم حتى صارت لي كريمة طرية ومتماسكه. ومتجانسه كامل المكونات. ضفت لهم البنات الفرينة بالتدريج، ودرت مغرفه صغيرة تاع خميره الحلوى، وراني نجمل في الخليط تاعي حتى نتحصل على عجينه يعني طرية وما تلصقش في اليد. ما نكذبش عليكم والله هنايا راني مريضه ومانيش قادرة. نص الحوايج البنات درتهم بالقعده كيما راكم تشوفوا فيا هنايا. المحكن طبعته بالقعده، les sablés تاعي حطيت الميده وطبعتهم بالقعده. المهم قلت نكمل كاطويا اللي مريض ماشي نقولوا ما يديرش نهائيا، mais والله تخدمي خدمتك وديريها وتوجديها وما جاية ليام وتروبوزي. كما راكم تشوفوا فيا هنا ال moule تاعي تاع القلب راح نطبعو. انا هنا كنت راح ندير ovale، mais والله يا البنات جبدته من ال porte-manger تاع الطوابع وحطيته قدامي، حوست ما لقيتوش. انا درت ال moule تاع القلب وانا لقيته تحت الطابله طايح لي. هذه هي حنايا يا اخي حتى تفوت مرة باه نلقاوه. كما راكم تشوفوا فيا كامل طبعت على شكل قلب. كما تشوفوا فيا درت كيس بلاستيكي من التحت ومن الفوق، واكيد راني نطبع فيه. هذا هو الحجم تاعو. طيبته البنات، حمرته شوية برك كما راكم تشوفوا. التزيين درته بكريمه الزبدة، و même في الوسط درت مربى المشمش. غلفته البنات بالشيكولا البيضاء وملون اصفر، ودرت كمية من الكاوكاو المدشش خشين. و même ثانية البنات حطيت الكريمة من الفوق. واش درت في الكريمة؟ درت 100 غرام شوكولا و150 غرام crème fraîche. خليتهم البنات حتى جازوا لي، حطيتهم بردوا تماما، ومن بعد زدت طلعتهم بالشانتي. صنعته بالورد مجفف وكمية من ال pistache. هذا هو البنات الكاطو تاعي، جا بنين يهبل ومنعش، اكيد رايحين تشوفوه في اخر فيديو. من بعد هنايا بعد ما كملت هذه الحالة كامل، و même ثاني البنات راني طيبت الفارمسه وجد تاعي وتاع ماما، يعني عجنتها قبل الفطور، حطيتها في العجانه تعجنت، ومن بعد البنات بوليتها، وبعد الفطور غير طيبتها. même المقروط هذا قبل الفطور البنات شمختو ودرت له السمن تاعو، حرتته مليح مليح في بعضه حتى عدت كي نهزو يتهز لي كربيعه واحدة. وبعد الفطور به بديت نشكل فيه. والله يا البنات malgré قلت لكم مريضه، mais والله جاتني الخدمة سهلة ثم يعني حاجة من حاجة حاجة من حاجة، نظمت وقتي ودرتها. كما راكم تشوفوا فيا العجينة تاعي وزنتها 35، والغرس تاعي وزنته 15. جاتني الحبة الله يبارك مقدره تسخف تسخف. كما راكم تشوفوا فيا نحل العجين مليح ونولي نحط الحشو. وجبت هذا الطابع اللي راه متواجد في الاسواق كامل، كنت شريته البنات غير ب10,000 من طنجة، يعني كان حاط طابله برا، شريته من عنده ب10,000 هكذا بهذا الشكل. انايا نطبعهم كامل وحطيتهم فوق الميده تاعي، وباه كساعتك نجي نقلي. ديروا هذه الطريقة. و même ثاني المقروط تاعنا قبل ما نكمل واش كنت زدتلو زوج مغارف فرينه، وزدتلو الملح، واكيد لميت بكيله ماء ومخلطه بين ماء ومزهر. جاني يا البنات يهبل يهبل. هاوليكم حطيت la cocotte تاعي رايحة نقلي، puisque المقروط يحب حاجة ثقيلة. راني نقلي البنات quantité ب6 حبات، مرة ب5 حبات، مرة ب7، مرة ب8 حتى نخلص. العسيله انا حاطتها قدامي، وهذاك الكسكاس فيه الطبسي وين يقطر العسل. اكيد البنات راني وجدتو هكا. من بعد ال décoration راكم تشوفوه ان شاء الله في العيد ان شاء الله كامل بالتفصيل ان شاء الله كل حاجة. من بعد المقروط تاعي للنحي نحطوه في العسل يتشرب العسل مليح، وباه نحطوه في الكسكاس يقطر لي. اكيد من بعد كي تلحقي العيد والله اكيد ضيفي له، سخني شوية عسل وضيفيه من فوق. وهذه البقلاوه تاعي اللي كنت درتها كيما راكم تشوفوا فيا هنا ثاني، درت هذاك sablé prestige يجي بنين يسخف. درت 250 البنات زبدة، درت عطر كراميل، حبيبه تاع البيض، السكر، وراني البنات رشه الملح وحبيبه البيض وزوج مغارف كاكاو. يجي هذا الصابلي هبل. و même كنت درتو بال glaçage Ferrero Rocher، درت زوج مغارف انشا، مغرفه la vanille، وبلا ما ننسى البنات درت 3 ملاعق زيت. راني نخلط فيهم ونشيح بالفارينه. وندير مغرفه صغيرة خميره الكاطو حتى البنات نتحصل على عجينه طرية. نخليها تريح ومن بعد اكيد رايحة عفوا البنات، من بعد اكيد رايحة نشكلها. انا شكلتها مدورة وقلت لكم نطيبهم من تحت حتى يحمروا لي. كما تعرفوا العجينة تاع الكاكاو ما تديش وقت في الطياب بزاف. وهنا ثاني وجدت crème caramel كما راكم تشوفوا، درت شيكولا بيضاء، ودرت ثاني البنات درت ثاني معكم مغرفه كراميل طافية. حطيتهم حتى يبردوا تماما، ومن بعد نطلعهم واكيد راح نحشي بهم حبه قدام حبه. هنايا كل حبه نقلاصيها وحدها، puisque حندير الكريمة في الوسط، واكيد كيما نقولوا حنايا الكريمة حنديرها في الوسط، والحبات تاعي رايحين يجيو واقفين يعني، والكريمه في الوسط. جا هذا بنين يهبل، كما تعرفوا ال glaçage Ferrero Rocher يجي بنين. راني نشكل فيه بهذه الطريقة. وهاوليكم البنات les gâteaux تاوعي كامل اللي درتهم. هذا درته بكاناج البنات، قسمت ganache caramel و ganache chocolat. هذاك تاع عيد مبارك اخي شفتوني بيه. même ثاني البنات هذا تاع القارص ثاني جا بنين يهبل ومنعش. كل حاجة درتها في porte-manger. هنا ثاني البقلاوه تاعي بعد ما قطعتها، يعني الحق تاع ربي مازال ما نعتلكمش غير المقروط. هنا البنات هذوما les gâteaux تاعي، واكيد راح تشوفوهم ان شاء الله في طابله تاع العيد ان شاء الله. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. لا قدرت ان شاء الله راني نزيد نجيكم فيديو واحد اخر، ولا ما قدرتش ان شاء الله نتلاقاو نهار العيد. مع السلامة حبيباتي، في الملتقى مع فيديو اخر.